السلام عليكم ليكيب. اليوم انا راح نحكوا على الويكاند واش صاري في الشامبيونات تاع الانجليز هذا الويكاند. بريميرمون نحكوا على الماتش تاع البارح مانشستر سيتي مع كريستال بالاس ولا فيكتوار تاعهم بلوس لا بريباراسيون كونتر الماتش تاع بي اس جي لا ليغ دي شامبيون. نزيدو نحكوا تاني على الماتش تاع اليوم اللي نورمالمون راح يتلعب ما بين مانشستر يونايتد وليفربول اللي هو سي ان ديربي بور سيرتان اونغلي. ما نفهمكم ماتش تري امبورطون ان شامبيونا وعلى المشاكل اللي راهم صارين دركا اون ديريكت في مانشستر. حاصل فوالا. نبداو بالماتش تاع مانشستر سيتي. البارح غوارديولا بدل 8 جوار، كاع لي تيتولار حطهم فا ماجوريتي دي تيتولار حطهم رومبلاسون، حاجه نورمال باه يوجد الماتش لا دومي فينال روتور كونتر بي اس جي. سي فري ربحوا 2-1 في باري، و بي اس جي باه يكاليفيو لي غيماركيو او موان 2 بوت. ابارامون كي نشوفوا سيتي نورمالمون كاليفي ان شاء الله، مي الفوتبال هو الفوتبال، وهادو لي ديرنيير زاني راهم كاينين بزاف لي ريمونطادا وسورتو البي اس جي صرات لهم مع كونتر البارسا ملي خسروا فربحوا مع البارسا دارت لهم الريمونطادا. تما هما يقول لك علاه ما نديروهاش. بون فوالا يسوفي برك في الماتش يماركيو كيما يقول لك ان بوت يدخلوا للشكل سيتي ويطيقوا يماركيو دوزيام. مي بون على بالنا غوارديولا يخمم من كلش فوالا تما موجدين وان شاء الله يربحوا. اون توكا في الماتش تاع البارح شفنا بلي دخل لي رومبلاسون، لي رومبلاسون كي تشوف ليكيب طايقه تلعب تيتولار ثاني غويرو ديجا ماركا بوت او كلاسيك مير كاتريام مير بوتور في ليستوار تاع الانجليز، كاتريام الله يبارك. بون سي سا ديرنيير سيزون ان شاء الله يخرج اون بوتي. فوالا ربحوا 2-0 كيما قلت لكم. راهم رايحين ديريكتومون يدو الشامبيونات دوزيام تيتر تاع محرز. وطايقين يكونوا اليوم يكونوا شامبيون دونجلتير. راهم يستناو برك في الماتش تاع مانشستر يونايتد كونت ليفربول اللي تلعب اليوم، وإلا مانشستر يونايتد خسرت مانشستر سيتي تولي شامبيون اوتوماتيكمون دوزيام تما تروفي المحرز تاع العام. وممكن جدا تخسر مانشستر يونايتد باسكو يلعبوا كونت ليفربول. وباه نقول لكم خاوتي ليفربول ومانشستر يونايتد ما يتفاهموش في الدم. هذه سي هيستوريك، لي دو زيكيب هيستوريك. ما وعلاه من الوقت من البكري سي كيستيون على دو فيل، وحده ريش وحده بوفر. يونايتد يسون مانشستر لي بلو ريش كو ليفربول. حكايه لي دوك كيما يقول لك بكري كان تاع البوابر والبور وكل شيء، فدخل فيها تيبو الاقتصاد ما يتحملوش. داير بكري درك ما على باليش هاد لي ديرنيير زاني، مي وقت من بكري من وقت ستيفن جيرار ومايكل اوين وكاع عمرك ما تشوف جوار كي يكمل الماتش تاع ليفربول مع مانشستر يونايتد، عمرك ما تشوف جوار يتبدل تريكو مع تاع مانشستر مع تاع ليفربول. جامي تشوفها، جامي ما يتحملوش. وحاجه واحده اخرى عمرك ما تشوف دركا ما على باليش ماني شويه بعيد، زعما مانشستر تبيع الجوار تاعها تمدو تبيعوا ليفربول ولا ليفربول تبيعوا لمانشستر اون ديريكت باسكو تصاب خطرات جوار يلعب في ليفربول كيما مايكل اوين بكري كان يلعب في ليفربول، ما عاد راح الريال وراح نيوكاسل وما عاد راح لمانشستر يونايتد. بصح فونت ديريكت ما تشوفهاش، ما يتحملوش. تسمى بالك اليوم ليفربول تلعب شحال تربح مانشستر غير سيتي تولي شامبيون. ايماجينيو خاطر الفوتبال كيفاش. المهم ولكن ماناش عارفين راح يلعبوا ديجا ما في الروطار علاه. بون خلونا ندخلوا شويه نكملوا قبل على سيتي فوالا ممكن اليوم يكونوا شامبيون. هكذاك باه يحضروا لا دومي فينال ترونكيل. شكيت بون على حسب من تسمع لي كومونطاتور ولا لي سبيسياليست كان يقول لك كون سيتي يكون اليوم شامبيون حاجه مليحه شوف الناس كيفاش تخمم، حاجه مليحه شويه بي اس جي باسكو بوتيتر
شغل سيتي ترخف شويه تما ما تبقى لهمش لا بريسيون اون غرون بريسيون وبالك تكون عندهم شونس بي اس جي باه تما يبروفيت. بصح غوارديولا خافتي ما نخموش ما غوارديولا كلش حسابات شامبيون ولا ماشي شامبيون تقعد لا بريسيون وان شاء الله يربح. فوالا هذا بور الماتش تاع سيتي فان السوجي تاع مانشستر سيتي وما ان شاء الله اليوم يكونوا شامبيون. نولوا دروك هذه لا كونفرونطاسيون تاع مانشستر يونايتد مع ليفربول. اون جينيرال ان ديربي يتلعب في ما بين بلاد وحده كيما نقولوا مانشستر يونايتد مع مانشستر سيتي. مي سور الور فيرغسون اللي كان لونترينور تاع مانشستر يونايتد اللي هو لو ديربي سي مانشستر يونايتد مع ليفربول. علما باللي ليفربول ماشي بعيده بزاف على مانشستر يونايتد بيناتهم 60 كيلومتر وكما قلت لكم لا كونكورونس اللي بيناتهم ماشي غير في الستاد سي لي دو فيل كونكورون ما يتحملوش كيما نقولوا مانيش عارف انايا في فرنسا كاين ليون سان تيتيان ولا هكاك هما هكاك. الوغ دوكو اليوم راهي دركا مازال دركا لي سيبورتور تاع مانشستر يونايتد زدموا على الستاد وزدموا على اللوتيل تاع لي جوار باه ما يلعبوش باه يوروا الميكونطونطمون تاعهم. كيما على بالكم لي سيبورتور فان لي زونغلي خاوتي الفوتبول سي اون ريليجيون. كي تروح لانجلتير ان انجلي يسقسيك الحاجه الاولى وار يو فروم انت منين تقول له زعما الجيريان ويقول لكم عاد ويتش تيم دو سيبورت تسمى واش من ليكيب اللي تسيبورتيها. دوزيام كاستيون هذه ديريكت هذه لي دو بروميير كاستيون باش تعرفوا كيفاش يخموا في الفوتبول. بون هاد لي ديرني طون كيما كاين لك لي سيبورتور ما يدخلوش للستاد. زيد عليها هذيك لا سوبر ليغ اللي دخلوا فيها لي سيز ايكيب تاع بيك سيس تاع الانجليز لي سيبورتور ما حملوهاش وما قبلوهاش. داير خرجوا نهار اللي عاولوا يدخلوا لي زيكيب خرجوا ما حبوش. وهذه اليوم لي سيبورتور خرجوا على جال لا فامي غلايزر هذه اون فامي امريكان هي اللي شرات يا بلو 10 ولا 15 شرات الكلوب تاع مانشستر يونايتد. تنجم تقول باللي لا فامي هذه بروفيتات اكثر من الكلوب اللي بروفيتا منهم. هم يربحوا الدراهم بصح ماهمش يربحوا لي تيتر. بكري مانشستر يونايتد نشوفها في لي زاني 90 و لي زاني 2000 كانوا يدوا الشامبيونا اذا ما يدوهاش كل عام يدوها عام على زوج كي هما كي ارسنال. من نهار اللي جاو هادو لا فامي غلايزر قاعدين الشامبيونا صافي عام من العام ما داوهاش. هذه حاجه ما يكاليفيوش لا ليغ دي شامبيون تما ما يروحوش ني دومي فينال دي كارت فينال ما يكاليفيو ما ولاش ما با يكاليفيو لا ليغ دي شامبيون. كذلك الارسنال علاش بروبريتير امريكان. سي فري جات هذه لا مود تاع لي بروبريتير يجوا يشرو لي كلوب اونغلي هما باه ينفيستيو بصح هما غير باه يربحوا دراهم. ماك تشوفوا العرب تاني جاو باه يربحوا دراهم بصح العرب يصرفوا. ها البي اس جي ها مانشستر سيتي يصرف خويا بصح الامريكان لا يجي باه تما يدير عنده يخليها كوم اون اسيورونس او يربح دراهم وخلي معليش. بصح لي زونغلي ماشي دي زاميريكان لي زونغلي يخمم تما يلفي فوتبول. هادو لي بريزيدون وقيلا في روحهم ما يعرفوش لي راك. هاكو تشوفوا البريزيدون تاع لوال جا سي قال لهم الشامبيون بروجيكت جا حط لهم 200 مليون العام الاول. هما حسبوا كل عام يحط لهم 200 مليون قال لهم عام خلاص ها راهو في المشاكل. المهم خاوتي بور فو دير لي سيبورتور كي زدموا برومييرمون على لا فامي هذيك غلايزر مادا بهم يروحوا بصح ما شكيتش باسكو قبيل كنت نسمع الكلوب في روحو راه يسوى 4 ملاير اورو. شكون راح يشري كلوب كيما هذا ب 4 ملاير اورو باه يطلعوا ولا الى طلع. وثاني باه يوروا الميكونطونطمون تاعهم على هذه لا سوبر ليغ
تاني باسكو الفوتبول مهما كان سي ان سبور بوبولير. لا سوبر ليغ سي باه تدخل ديرها ولا البلايص تاع باه تدخل السطاد تلحق 70 اورو، شكون اللي راح يدخل لك؟ ما كانش. سي على بها الناس راهي تسمى دروك راهي شغل يديروا لي مانيفيستاسيون كلشي. ونقولها لكم في انجلترا دروك مانشستر يونايتد داروها، دروك لي زيكيب الاخرين انجليز يزيدوا يتبعوا سورتو الا داروا لهم راح معولين يديروا لهم زعما لي دو ديرنيير جورني لي سيبورتور يبداو يدخلوا هذه بلا لي سيبورتور برا. شوف المشاكل ودخلوا للصطاد وهولوها ولا سيكوريتي تسمى من يكونوا لي سيبورتور واش يديروا بور باه هذيك باه يماركيو لو بوين. ويلا صرات في الانجليز الناس تولي تتبع، ها بالك في الطليان، بالك في الاسبان، بالك هكذاك فوالا. من الاخر سي لي سيبورتور اللي يخلصوا كالعاده. اسبيرو برك يقعد لنا هذا الفوتبول باسكو فرونشمون راه يرفح علينا. ان شاء الله برك اليوم يلعبوا، ماذا بينا ليفربول تربح او موا سيتي تولي شامبيون دونجلتير وبحرزوا لي شامبيون دونجلتير. درت لكم هذا لا فيديو غير نشرح لكم شويه على واش راه صاري. خاوتي من هذاك الوقت نقول لكم صحه فطوركم وتبقاو على خير.